من جميع ولاة الأمر دنيا ودين، كفة عموم ضلالية مستأسدين مستخرجين بالأمر من نمرة دين، كل اللي لابدين فوقنا ومقبدين ياللي انتوا مش منا ولا انتوا اصحاب فضل ولا منا، بس انتوا حاكمنا وشاكمنا وظالمنا بالجهل والعجرفة وآيات كتب دموية متحرفة فيها عشرمية إنا ومألمنا، يعقول قديمة خالية من المعرفة عديمة القيمة مالها إلا القديمة شفا، يا عيون لئيمة في القدر والصفا لكن كريمة من اللي شوفها اختفى، يا قلوب سقيمة سقيلة مستظرفة توعد وتخلف والجفية الوفا، يا ديون خيول منفوشة متزخرفة حقيقتها بين الكل من لوحين، هتعملوا ازاي في الطوفان الجاي؟ هتهربوا لفين منه يا غفلانين؟ لا ليكوا حجة ولا الزمن نساي، ولا انتوا شايفين الطوفان جاي منين؟ بالعقل يعني هتشوفوه او تعقلوه ازاي؟ وأقولكم موضة قديمة عزير أصولية تقفيل عصر طوبان باي فاضية ملانة هوا اتخنق طير طال الجناح راح يابا في الباي باي، عقول غباها ذكر وبخير لو طالها فكر تدور تجعر جاي زي ابن باز ما أجاز له تشخيره تكفير جاليليو وميكي والترماي جاي الطوفان جاي الطوفان هتوقفوا سيره وميت يمين لا تقدموا له الشاي ولابد هتبدوه على غيره ولا هتجروا توحوحوا يا ماي وكله ويكشف وكله يجري يخش بسريره ويكشف يتخفى ورا صباعه وضوافيره ولا ينط النطة زي الياي لورا جدار عزل يا ما طلبنا تكسيره ولا يروح واخد أضابيره لمنطقة خضرة صارت حمرة يا مولاي ولا تواجهوا بشراسة بلطجية قواي وتجرجروه بخزام في مناخيره على المحكمة اللي في لهاي يمتص حكم يلوص في تفسيره ينشل تفكيره ما انتوا القواي الغناي وهترسموا له مسيرته ومصيره لا انسوا ما تفكروش وتفكروا ليه ده انتوا ما بتسطروش حب الديول فوق قروش وعشوش فشوش على العروش يمكن ما توعوش لما يجي الطوفان الا وقد كان فجأة غطى المكان وهتعرفوا لما يطول التيجان ان اقوى منكم انتوا وبيجن وبوش وانه جاي من الجهات الأربعة يغسل هوان السنين فيضان خيول مخبولة متصربعة أموال هتطوي الإمعة السعرانين تكسح تيجان حكمت بحطة وضعة وعروش خيانة خاوية متصدعة وكروش وحوش سف الدمى الشقيانين جاي الطوفان هتدار ومن دار لبيت لقصوركم العالية ومالكم مغير اكمنه جاي من غير غلاك واللتين من العلم خاب غطى الجبين والعينين جاي من جشعكم وحرصكم المستميت على العمر والكرسي وحكم الفساد
ميلاد في سن الرشد فقد الرشاد. جاي الطوفان في معاد يا قوم عاد، جاي الطوفان في معاد يا قوم عاد، جاي من دموع تماسيح في وول ستريت بيغنوا دور انا هويت وانتهيت، واخره الزمر العبيط طيط وطاط. جاي من الهرم ولا جاي من البلاط، من شهوه التوريث لواد الولاد او لعبه التبليد ومن غير زيارات. جاي من منورات الدولار والسولار، ومن مضربات الدولار على عقار، ومن عقار بار خض عض الدولار. ويا روح ما بعدكش روح، لا قطر نوح يشفع ولا فلك نوح. اه يا شماتة كارل ماركس فيه يا رأس النور. آه يا شماتة كارل ماركس فيك يا رأس المال، ميزانك اختل مال بين السطوح والسفوح، والطم يا رأس المال خدودك ونوح. ويا دنيا دوري انزاح يا ليلنا وروح، من السعادة الدنيا حتروح شمال، من فوضى انتاج لارتباك اقتصاد، للانكماش لبطالة فوق الاحتمال، ومن جنون زاد بين مضاربة ومزاد، ومن توحش رأس مال الكساد، من اكتمال نقص الزوال لاكتمال. للأشياء معدن يا رجل الحال عالي، وتاريخ سراب كذاب خيلنا وزال، وقصور رمال على الرمال. مش ده اللي كان ماركس مشاور عليه، واللي لمين النبي خلفه وسعى لحصاده قبل الاوان، واللي ابراهيم لينكولن ما حلمش بيه. ادي اغنى بلدان الزمان استكان، ونقى واد من الامريكان لافريكان، على الله يلقى الحل. ده اللي في ايديه يشفي اختلال الميزان بين وفره كثره وهيمنة وهيلمان، وبين شقة وحرمان في عالم سفيه، وما بين جنون البنتاجون الجبان، وبين شعوب تحلم بعالم نزيه لا يبيعها ولا تشتريه. ودي مش نهاية التاريخ، دي مش نهاية التاريخ، دي قيامة قايمة جايبة دار المسيح. أبو رأس مال دجال كريه العبان، فساده كان منه فيه.